القوانين يطبقوا، لكن ما مش ملاح. Il n'est pas interdit، ماهوش ممنوع باش يناضل الانسان يحسنهم ولا يغيرهم. Il n'est pas interdit de militer pour changer ou faire évoluer les lois. Mais tant qu'ils sont là, il faut les respecter. Tant qu'ils sont là, il faut les appliquer. ما يقدروا إلا يعاونوا فيما يخص المشاكل والقضايا العمالية اللي نحب نحلها. برعاية إيمو براو قاع نبراو.